بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحيم يا رحمن يا أحد يا صمد يا حليم يا كريم يا أحد يا صمد يا حكيم يا قديم يا أحد يا صمد يا علي يا عظيم يا أحد يا صمد يا حنان يا منان يا أحد يا صمد يا ديان يا مستعان يا أحد يا صمد يا جليل يا جميل يا أحد يا صمد يا وكيل يا كفيل يا أحد يا صمد يا مقيل يا منيل يا أحد يا صمد يا نبيل يا دليل يا أحد يا صمد يا هادي يا بادي يا أحد يا صمد يا ظاهر يا باطن يا أحد يا صمد يا قائم يا دائم يا أحد يا صمد يا عالم يا حاكم يا أحد يا صمد يا قاضي يا عادل يا أحد يا صمد يا فاصل يا واصل يا أحد يا صمد حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار رسول الله علي ولي الله وصلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين طيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم
عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحسب ومن حيث لا أحسب بحق محمد وآل محمد اللهم إني أطعتك في أحب الأشياء إليك وهو التوحيد ولم أعصك في أبغض الأشياء إليك وهو الكفر فاغفر لي ما بينهما يا من إليه مفرق آمني مما فزعت منه إليك اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدرني الخير حيث كان ثم أرضني به بارك الله لك في أهلك ومالك إنما جزاء السلف الحمد والأداء الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظه